عايش يحب المداهر، وسلمان روحه بخشمه، حكايتين يصير عصبي ويقوم يصيح، بعدين يتصافون ويرجعون يتعاركون، ويوميا نفس الطاس ونفس الحمام. لك عايش عايش عايش. لك تعال باع، تعال لك تعال باع، الباع اخوك ايش حطك؟ ايش حطك؟ لك باع شلون ارفليه باحه؟ بصراوي. ها؟ بصراوي. لا حبيبي ارفليه باحه. بصراوي. لك من الفلفوسه مالته مبين اخوي. والله الفلفوسه بصراوي. لك وداعة خالي ارفليه. لك بابا يا خالك هذا ايش عليه بخالك؟ غير بصراوي، هذا بصراوي. وداعة خاله ارفليه. يا خالك انا اعرف خالك. لك تعرفه شلون ما تعرفه؟ ياو. لك البارحة عرفتك عليه. هذا مو خالك. ها؟ مو خالك. لا خالك. مو خالك. اخو امي صار له هواي عايش ويانا، يعني خاله، يعني لا تعاند اصلا. اي مو خالك. الباحة اللي لابس نفس قميصك ازرق. هذا مو ازرق. لك ازرق والله. مو ازرق، لك مو ازرق. عايش ازرق. لا مو ازرق. لك عايش، لك لعب نص رقبته الطير من وراك عايش. تعال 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 ناخذ ما نظارة اجي روح، الفلفوسة. روح، ما اجي روح، روح. ابقى هنا مسجون ولا اجي من خلقتك، روح. سلمان مطيرتك وش ما يعرف البصراوي، وسلمان مطيرتك وش ما يعرف البصراوي، سلمان مطيرتك وش ما يعرف البصراوي. هذا البرنامج برعاية المصرف المتحد للاستثمار.